سيدة سوزي. الو مرحبا. مرحبا. انا اسمي سوزي من سوريا. انا بس حابة اقول بالبداية انا كثير بعتذر لاخواننا الليبيين، وبقول انه هذا الحقير بشار هذا ما بيمثلنا ابدا، نحن السوريين ما لنا هيك، ويا العار يا العار جبنا يعني نحن السوريين. وحابة اقول للجزيرة انه نحن السوريين هلا عم نتظاهر، ولازم تنتبهوا لهالتظاهرات ما عم بتصير، ولا تقولوا لنا الاسرائيليين هن اللي عم بيدفعونا، ما حدا عم بيدفعنا نحن. هذا الشعب السوري نحن ما عاد بدنا فساد، ما عاد بدنا رشوة، ما عاد بدنا محسوبيات. حاجة تضلوا انتم تضلوا عم تساندوا النظام السوري، لازم تكونوا مع الشعب السوري مثل ما عم تنقلوا اللي عم بيصير بليبيا وبمصر، لازم تنقلوا اللي عم بيصير بسوريا كمان. نحن شعبنا مقموع، شعبنا حاجتنا، نحن طقينا حاجتنا، نحن لازم يا شعب بسوريا، يا ناس لازم تقوموا، يا ناس ما عاد في مجال للقعده، نحن لازم نقوم، لازم نحرر سوريا من هدول الناس الرجعيين المتخلفين اللي عم بيقولوا عننا نحن رجعيين ونحن مو خرج ديمقراطية، نحن الشعب السوري، نحن لازم نتحكم بالبلد، هذا بلدنا نحن، هي مو سوريا الاسد، لا هي سوريا لكل السوريين، هي لنا نحن. يا عيب شو، لا تخافوا، هذا انسان جبان اللي بيسجن اولاد صف ابتدائي، صف رابع ابتدائي، هذا انسان جبان، لا تخافوا منه ابدا، نحن نقدر، رح تقدروا تعملوا انتم يا ابطال، قوموا. الحمد لله اليوم صار في ثورات بكل المدن السورية، كل المدن السورية صار فيه، عم بيقطعوا الاتصال على القامشلي وعلى مناطق دير الزور، بس الناس كلياتها قايمة، ما في شيء يثبت، بس الحمد لله كل الناس عم بتقوم. هيدي هذا شيء، هذا انجاز عظيم انه نحن السوريين من 50 سنة ما حدا قام وعمل هالشيء. الحمد لله هي دلائل كلها منيحة انه السوريين قاموا، انه نحن ما عاد نستسلم. يا ابناء يا اولاد بلدي لا تستسلموا، قوموا كلياتكم، انتم يا رجال فيكم نخوه، قوموا كلياتكم، لازم كلياتنا. سيدة سوزي انت تتحدثين، سيدة سوزي يا بلدي، وانتم كمان لازم تنقلوا كل شيء بسوريا، حاجتكم بقى تكونوا خونة، حاج حاج تحموا هالنظام هذا السخيف، النظام المنحط، حاجتكم بقى يا سوريين، قوموا يا اولاد بلدي، قوموا، حاجتنا حاجتنا نحن. وبعدين كل شيء يا اخوتي بليبيا، نحن اسفين وبنعتذر، هذا الحقير ما بيمثلنا، هذا الحقير ما له علاقة فينا نحن. بسلامة روحكم وسلامة كل انسان تضرر من وراء هالحقير، هذا ما. شكرا لك سوزي، حدثتينا من الولايات المتحدة.